ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير نفذ بلطفه في خلقه بلطيف خلقه إلى عامر العواصم فأخلاها وشديد الأبدان فأرداها وإلى عديد الجمع فشرده ووفير المال فبدده طاف على رقاب الجبابرة فأذلها وصحيح أحوالهم فأعلها وثابت أقدامهم فأزلها طال البروج المشيدة والجيوش المؤيدة والنساك والمتعبدة والهتاك والمتعربدة درج إلى مدائن الأنفاس المتزاحمة والأجساد المتلاحمة فلا همس ولا لمس كأن لم تغن بالأمس أعدى الأخلاء بأخلاق الأعداء فهم عن وصلهم منقطعون ومن بعد قربهم متباعدون حال بين الأحباب فهم يتراءون كترائي ظامئهم السراب وممحلهم جلب السحاب وما ذلك إلا لخطب وقع منا ولطف ارتفع عنا فلا تظنن أن العدو غلب ولكن الحافظ تولى لعلهم يتضرعون لعلهم يرجعون لعلهم يضرعون لعلهم يتوبون لعلهم يذكرون كثفران القلوب كثفران القلوب كثفران القلوب كثفران القلوب فلطف بها علام القلوب كثفران القلوب فلطف بها علام الغيوب وما كثف ضعف وما لطف عنف ليمحص الله الذين آمنوا ليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين وليعلم الذين نافقوا وينتقم من الذين أجرموا يشفي صدور قوم مؤمنين ويتخذ منهم شهداء إن ربي لطيف إن ربي لطيف لما يشاء إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم إنه هو العليم الحكيم